مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ رجعنا لكم بفيديو جديد وحلقة جديدة. آسف لأنه ما عملت فيديو لأنه رحت للمدرسة وكان في كورونا، واليوم رايحين نلعب school house. يلا نلعب بهاي اللعبة. هو في آنس إذا ما بنعمل له صح هو بيصير معصب ولازم يشوفنا باللعب. وبعدين لازم نركض منه ونعمل شغلات، ولازم نروح لبرا من البيت من المدرسة عشان ما ياخذنا. مرحبا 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 مرحبا. انت رايح توص. اليوم رايح العب معه لانه هو بيحب هاي اللعبة وهو بيلعبها كثير، وهو رايح يلعب رايح لما تعمل. هلا لازم نستنى لانه هلا اللعبة هو لازم نستنى لما بخلص اللعبة. وهون فينا ناخذ اي بنت هون، اي بنت، يعني اذا هذا هلا بياخذ 2 وهذا الثاني عمله 3 عنده 4 ل4 وفوز. بعدين إذا وقعت وقعت وبعدين لازم نستنى شوي كمان لأنه هون بيقولوا لما بيخلص هون بنطلع وراح يفرجيكم. هذا هو الآنس، وهذا الآنس ماله منيح لأنه عصب، لأنه ما عملناها يعني I wanna play with صح. someone. وبعدين عنده وحدات، هذا إذا تروحي تروحي سريع هو بيحطهم محل، وهاي لازم تنطوا 5 ولا ما بعرف. وهون وين ال level، هون 1 1 1 وهذا بياخدكم يعني معه، بعدين بيخلص. وهلا هو بيروح وراكم، في وحدة منكم بتصير، وبعدين بعدين لازم ياخذها. هلا هو هون، هلا هو هون بالمحل. أنا بعرف شو محل هاي، بس إذا بتكونوا هون جوا يعني كتير، يعني ما بتطلعوا، بيطلعوكم يعني هون محل هون. هو فيكم تروحوا لجوا، بس بتحطوا رقم ولازم تروحوا لبرا، ولازم تعملوا 7 كتاب، وبعدين لازم تعملوا 7 كل شي بيصير يعني أحمر، ولازم تروحوا لبرا من البيت من المدرسة. بعدين إذا تروحوا من البيت تفوزوا، بعدين تكونوا هون level يعني فوق. إذا انتوا level 8 ولا level 9 يعطوكم يعني level 8، وبعدين لما كتير معصب. وهلا رايح، هلا انا مين هو ماله؟ في لازم اخذهم واحطهم جوا كلهم مع بعض. انا ما بحطهم جوا بيكبروا. بعدين هون المحل، هون المحل اللي ما فيكم تجوا لجوا. أنا هون ما فيكم تجوا لجوا لأنه هو بس للصغيرات، يعني هو اللي بالمدرسة. بس هاي الآنس ما فيه يعني يروح لجوا لأنه هو كبير، ونحن بس فينا نروح لجوا لأنه نحن صغيرات. وهون تطلعوا في غير محل تطلعوا، وفي كتير محلات تطلع. في محل لا، بس لازم إذا بيقولوا إنه حدا يعني هذا فتح الباب وبيقولكم إنه هون هلا فتح الباب هون حدا. I wanna play with someone. هو ماله هون، بس إذا بتشوفوا من هون من هاي لازم تحطوا عليها، بعدين لا، بعدين تحطوا عليها، لا بيحطوه إنه لازم يحطوه، يعني لما تحطوه بيقولكم يعني شو 8 plus 8 وهون بيقولكم هون في مفتاح. إذا أخذت أخذته، هذا أخذته هو في تين أخذه، هذا لازم تاخذ منه وبعدين لما تشوف هون بعدين فيكم تروحوا لبرا. طيب وهون هذا لما تروحوا كثير سريع هذا بياخذكم بحطكم مثل هاي بهاي هاي ال room. وهون هون بيجوا من هون، وهون فيكم تطلعوا، وفي كمان محلات. هلا رايحين نروح وراه عشان ناخده. وهون هذا No items. شاب No items. بيقول No pets. انت لازم تعطي شو عندك، بس هو بيحط هيك ما بيخليك تروح على المحل، لانه بالمحل هو فيه هو بده شيء ياخذ شو عندكم. وبعدين اذا بتروحوا لعندكم انتوا فيكم تعطوه شيء، اذا ما بتعطوه شيء ما بعرف ما بيصير شيء. بس ما بي لما بيروح التين ما حدا فاز. يعني اذا بتروح لبرا لما تكون عندك 7 book يعني كتابات عشان تاخذوا يعني عشان تروحوا من من المدرسة. ولازم حدا فتح الباب هون، ما حدا في، بس حدا رح ياخذ. ما شايفة شيء، ما شايفة. انا لساتني شايفة. لساتني شايفة. بس إيه نحن لازم ناخذهم و وين اخذته؟ ما شايفة شيء. لازم فيهم يحطوا شغلات بالانس، اذا ما بيحطوا شغلات بالانس هو فيه يشوف وفيهم يروحوا وراكم. ولازم تركضوا منه من الانس، لانه اذا هو بياخذ. No running in the halls. سريع. No running in the halls. بيروحوا سريع. For you. بيروحوا سريعات. When will بي يعني بيحطوا على محل، وبعدين لازم نحن ناخدهم، يعني رايحين ناخدهم، هو هونيك بالباب ورايحين ناخده لأنه هو جوا بالمحل هونيك جوا. يمكن طلع من الباب، فرايحين نطلع إذا هو هونيك بالباب، يعني إذا هو حدا، إذا هو محل، إذا هو محل هون، ورايحين نحط ونطلع. أوه أوه، لقيت حدا، لقيت حدا، لقيت حدا، لقيت حدا، ورايحين نروح لعنده وراهم لأنه رايحين ناخدهم. إيه بعدين لازم نروح بعدهم. ما شايفين، وهو فيهم يزتوا شغلات عليكم وما فيكم تشوفوا. وبعدين بعدين هلا ما بعرف وين رحت. أوه أوه أوه. رايحة هلا شوف وين هو، وين لازم اطلع وينهم، اذا هو محل. ما حدا شاف شي. okay هون رايحين نطلع هون اذا هو محل. ورايحين نطلع إذا هو هونيك ولا رايحين نطلع، رايحين ناخده، رايحين ناخده. yes أخذ واحد الثاني. yes yes أخذت اثنين هلا، ورايحين نطلع إذا في كمان. ما بعرف وين في هون، بس أنا رايحة أطلع إذا في حدا يعني فتح الباب، ورايحين نطلع إذا هو فتحوا الباب، لأنه هون هون المحل اللي بيحطوا بيصيروا هون أحمر وأسود الباب، أحمر وأسود الباب. لما بتطلعوا انتو فيكم تطلعوا من هاي. ليكم حدا فتح هذا الباب، فرايح روح لجوا وشوف وين إذا هو هونيك. رايحين راحت باب، راحت. أنا بعرف لسه وين هو، يمكن هون. إيه. رح أروح هون. يمكن هون. رح أطلع وينهم، لأنه يمكن هو هون طلع، يعني راحوا لبرا، لأنه فيهم يطلعوا من هون ولا من المحل اللي بتعرفوا بياكلوا. وفي هون كمان محل هون، وفيهم يطلعوا هون جوا كمان، في كمان شغلات هون، ولازم ناخذ، رايحين ناخذهم. شايفة اثنين. حدا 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 كان اثنين هلا بالمحل. انا رايحة اخذهم. لازم حمود، لازم انت هيك بيكون خلصنا الفيديو، وبنعمل حلقة تانية. ما تنسوا like و share و subscribe، وتنتقدوا على شان تنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد في انستغرام. Bye bye.